Rc.com. اوف يا ربي اوف، شلون دوخه من الصبح. يعني كل يوم مدرسه مدرسه، يعني انا هسه حتى جنطه وكتب ما عندي. شلون دوخه هاي؟ ايه هسه وين صارت هاي حبيبتي عسولة؟ غير تجي كل يوم سهرانة على الفيسبوك. شو تسوي هاي؟ شرفي هسه شلون مال باقله بالدهن من الصبح واطق عليها بيضة والله لا اجيب اوائل. اويلي يابا اويلي. هاي شنو؟ خير خير. اويلي الحق حبيبي، هذا المدير ابن القحبة ضربني كيف تأخرت. اويلي اويلي، وين الابن الكلب اليوم؟ شي خلصه مني ندق بعسوله. وينه وينه؟ قولي لي. ما ادري، واقف هناك يم الباب. وينه وينه؟ ما دا اشوفه. لا خلص حبيبي، خليني اخت المدرسة كلها. ابو الويو on the mic. Let's go. العب. صباح الخير، يلا قوم دوام بال7، يلا ابني فوت حمام. يعني الى متى واسمع كل يومية هالكلام؟ بالتالي حتخبل واخلي روحي بحبل اعدام. المدرسة كلامها كله سخيف، حياتها ملل والاساتذة فشل والمدير غبي جوا راسه اكو خلل، دراسة نقاسة سخافة كل كتبها عطل. ملينا من وين ابطل من هذا الجو الكسل؟ تفو على العلم والله لا اقلبه فيلم، اشعل ام الكتب واحرق كل الادارة والقسم، لانكم ناس طيازة وابد ماكو بيكم زلم. يعني انيجكم اطلعكم حتى بالحلم، يعني انيجكم اطلعكم حتى بالحلم، يعني انيجكم اطلعكم حتى بالحلم. الدراسة نكسة وكليتنا هسه، ايد بايد نخلق اكبر ضجة، وعالسبورة نرسم بيرة ومزة، واحنا جيل هذا اليوم. الدراسة نكسة وكليتنا هسه، ايد بايد نخلق اكبر ضجة، وعالسبورة نرسم بيرة ومزة، واحنا جيل هذا اليوم. شد يا ابو السريع شد. انا طالب مشاغب ما يهمني اي مراقب، لاني دايح صايع ضايع كل يوم يا هارب ادوس، شكو واحد يوقف في طريقي، اغيب واهرب ما يمنعني حتى صديقي. حياتي مليانة سقوط ومخدرات، بضربه ابره اطلع بيها اعلى الدرجات. انا طالب حر اسلوبي مر، ادوخ استاذي واخلي راسه يفر، اصطفاف عيري راح يسوي التفاف، لزموني يلا قبل ما اركب هالمسعفات، واطفي النار اللي فيها وابعد من قصة الجفاف، واسويها دعاية برعاية بكفاف، واسويها دعاية برعاية بكفاف، واسويها دعاية برعاية بكفاف. الدراسة نكسة وكليتنا هسه، ايد بايد نخلق اكبر ضجة، وعالسبورة نرسم بيرة ومزة، واحنا جيل هذا اليوم. الدراسة نكسة وكليتنا هسه، ايد بايد نخلق اكبر ضجة، وعالسبورة نرسم بيرة ومزة، واحنا جيل هذا اليوم. الدراسة نكسة وكليتنا هسه، ايد بايد نخلق اكبر ضجة، وعالسبورة نرسم بيرة ومزة، واحنا جيل هذا اليوم. الدراسة نكسة.